اجيو البنات نوجدوا هاد les crêpes، la recette ديال Thermomix البنات، خطيرة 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 وكيوجدوا بسرعه، كيجيو رائعين رائعين. يلا نبداو الوصفه. هنا البنات غادي نديروا les crêpes ديال ال Thermomix كما قلت لكم. غادي ندير 50 غرام ديال الزبده. قال لي لاله ديري 50 غرام ديال الزبدة مقطعه طروفه صغار. هنا البنات من بعد ما درت 50 غرام ديال الزبدة ذوبتها فيه، قال لي ذوبيها. وهنا غادي ندير 600 غرام ديال الحليب. بالنسبة للناس اللي ما عندهمش Thermomix يخدموا غير هكاك بالكاسرونه، يذوبوا الزبدة، يشدوا غير هذاك الكاس ديال العصير البنات اللي كنديروا فيه العصير خدموا به. انا داك هو اللي كنت كنطحن فيه انا les crêpes ديالي قبل ما نشري Thermomix. هنا خصني ندير 600 غرام. من بعد البنات غادي ندير 250 غرام ديال الفرينة. دابا غادي ندير 4 البيضات البنات، وغادي ندير شوية ديال الملحة. صافي البنات درت شوية ديال الملحة. la recette ديال Thermomix ما كيديروش فيها ال vanille، انا غادي ندير فيها واحد شوية ديال ال vanille لان la recette ديالي انا كندير فيها ال vanille. هنا البنات زدت 2 معالق كبار ديال السكر سنيده، نديرو على حسب الذوق، وغادي ندورو عاوتاني نخلطو واحد شوية. صافي البنات دابا غادي نخليه ي reposer 30 دقيقة وندوزو للطياب ان شاء الله. صافي البنات هنا غادي نقلبها. البنات هنا صافي كندير واحد شوية ديال الزبدة، غير واحد القطيره. بالنسبة للناس اللي ما عندهمش هاد الزبدة هذه ديروا غير واحد شوية ديال الزبدة عادية. غادي ناخذ واحد المغرف ديال la préparation de crêpes صافي، وغادي نخليها طيب. وها les crêpes ديالنا البنات واجدين. الوصفة جات خطيرة خطيرة كما قلت لكم، خدمته ب Thermomix. والبنات اللي ما عندوش Thermomix ماشي مشكل، يديروا غير في الخلاط ديال العصير، الكاس ديال العصير، ويدير كاع العناصر في الخلاط ويخدموا. غنخلي لكم الوصفة البنات، غادي نكتبها لكم ان شاء الله. كيجيو رائعين رائعين. كنشكركم بزاف وكنقول لكم الى فرصة قادمة ان شاء الله. بسلامه.